اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم عندنا تارت دو سيترون، لاباط بريزي مع لا كريم او سيترون ولا مورين. نبداو ان شاء الله بلاباط. عندنا 125 غرام تاع لا مارغارين، عندنا 250 غرام تاع لا فارين بيان سور تاميزي، عندنا 70 غرام تاع يعني 70 غرام تاع السكر. بكري ما كناش نديروا لها السكر، كنا نديروا لها يعني يا ربي مغيرفه ولا دوكا كما نقول كل واحد ويدير كما نقول كما يحب. هنا عندنا اون بانسي دو سيل، عندنا ان جون دوف، عندنا شويه زاز دو سيترون فيكو لا كريم او سيترون. هنا عندنا شويه لا فاني بور لا بات مع شويه ما اللي باش نلموها. بيان سور لو كلا تاعنا نوجدوه باش تجينا الخدمه سهله، ما نقعدوش نتجاراو منه باش يكون الطرافاي تاعنا بروبر. نبداو بسم الله. نبداو بالزبده ديالنا ولا مارغارين بيان سور. دوك الزبده نغوكسي قليل وين نخدموا بالزبده الحلوه تاعنا. هنا عندنا 70 غرام. شوفوا بهاد المغرفه راح نحسبوا باش اللي ما عندهمش الميزان يخدموا بهاد المغرفه. هاد لو جور تاع المغرب بسم الله. هاي لك شوفوا كيفاش نعمروهم هكذا. وحده، زوج، ثلاثه، أربعة، هاوليك 5 مغارف تاع هادوما، يعني ماشي معمرين وماشي بومبي، يعني شويه برك هكذا. عندنا لو بانسي دو سيل تاعنا هايليك هكذا. دوك بسم الله خدموها هكذا. بيان سور كاين اللي يدير يحب يدير سكر كلاسي و سكر كريستاليزي، سكر لا بات يخليها كروستيون. هايليك ندخلو بيان. بيان سور مارغارين تاعنا تكون على طومبيراتور امبيونس تاع الكوزينه هكذا. نزيدو لو جون دوف تاعنا. كاين يخلط هاد لو جون دوف مع الماء باش يدخلهم كيف كيف. نقدروا كاع نخدموها هكذا مع الزبده مع المارغارين. نزيدو لا فاني بون فيكو انا ما نعرفش نخدم بلاكوش، سمحوا لي نخدم ديريكت. نزيدو الزاز دي سيترون تاعنا هكذا. شوفوا ها هنا نبداو ندخلو لا فارين ديالنا بسم الله. غير بالعقل. بيان سور راكم تشوفوا بلي مازال ما درتش الماء مازال. الماء هنا عندي واحد 5 سنتيلتر، يعني كيما قلت راكم تشوفوا هكذا راهو الكاس. تقدروا لي عنده كيما هادوما هاد الصغار، هذا يرفد 5 سنتيلتر، هذا قصتو جاني 5 سنتيلتر. بيان سور توجور على حساب الفارينه. كاين فارينه اللي تشرب، كاين فارينه اللي ما تشربش. شوفوا ها هايلك. شوف نسيو نلموها باسكو بور لانستون راكم تشوفوا مازال ما درناش الماء وهكذاك. شوفوا شغل بدات تتلم. شوف هنا ما نسحقوش بزاف الماء، ولا درنا نديرو غير شويه ميم با هذيك 5 سنتيلتر بسم الله. ها شوف واش درت. بيان سور نخدم غير بالعقل حتى تكملي لاباط تاعي. ها شوف شتو غير هذاك لو جون دوف مع الزبده بلوتو مارغارين والكمشه برك اللي شفتوها في يدي تاع الماء. هاي كلمت لاباط تاعنا سي بون. دوك هكذا نخلوها تريح. شوفوا مور ما ريحت نحلوها، هي قد ما تريح مليحه لينا
باش نخدموها كيما نحبو هكذا. كاين اللي يدير لي بابي واحد من التحت والاخر من الفوق باش يخدم اليز، وكاين اللي يخدم هكذا ديريكت، يعني نقولك يخدم على حسب لي موان تاعو هكذا. نحلوها بيان سور ماشي خشينه ماشي رقيقه، هايلك نديروها في البلا تاعنا. بسم الله هكذا. بيان سور نسيو بيان كيفاش نجيبوها جوست كامل هكذايا. شوفوا ها اونكا، شوفوا حبينا في كامل، شوفوا هذا سي بروبر هكذا. شوفوها بيان سور. دوك نتقلوها بالفرشيطه هكذا تو. حبيت برك نقول لكم باللي باش نيفيتيو لاباط تاعنا كي تكون طيب تطلع، نديروا لها بابي. وحبيت نمد لكم يعني من استيس، يعني تقدروا تخدموا بها ا لونغ تيرم، يعني ماشي غير هذه برك اللي نخدموا بها هكذا باش ما تطلع لناش الاخر لو فون دو طاق تاعنا. نديروا له، شوفوا شحال مرات كي نشرو نطيحوا في اللوبيا قديمه ولا العدس قديم ولا حميصه قديمه، ما نرموهمش، نديروهم هكذا، نديروهم باش نطيبوا بهم الكاطو تاعنا ونخليوهم سبيسيالمون الكاطو. كي نطيب هكذا لي مونط دو تارت كيما سوا لي تارت فروي، سوا تارت سيترون، سوا لي تارت سكري سالي، دوك هكذا الفور بيان سور راهو يسخن، نديرها في الفور طيب ونروحوا لا كريم تاع الكريم سيترون تاعنا نطيبوها. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عاودنا ولينا باش نديروا لا كريم وسيترون. بسم الله. هنا عندي غير 4 لتر تاع جوز سيترون على حسب الحبات تاع القاص، باسكو كاين حبات الكبار كاين صغار، كاين اللي يجوا ناشفين وكاين ما يجوش ناشفين. هاهملي بسم الله. اونكا كاين دي جون اللي ما يحبوش كيما يقولك كي ياكلوا الكاطو يكون الاخر لا كريم او سيترون تكون قاصحه بزاف، يزيدوا لها شويه. ولا كان يحبوا نورمالمون هذاك نورمال هذاك لا سيترون هذيك القاصحه في لا كريم سي نورمال معليش. بيان سور نحبوا توجور نديرو اون بيسي دو سيل في لا كريم بيان سور. هنا عندنا السكر هاوليك، عندنا قريب 200 غرام 150 غرام حتى قريب 200 على حسب انا لي جون كيفاش يحبوا السكر. هاوليك نرمولهم هاد شويه تاع لا مارغارين هكذا، هاك واحد 30 غرام هكذاك تكون، نديروهم هكذا ونديروها فوق الفرنو تسخن. اوتر طون مع الوقت كيما نقولك لو طون اللي يبدا يغلي لو جو سيترون تاعنا نخلطو 2 كويير تاع مايزينا تاعنا مع نديرو لي جون دوف. الطريقه تاع الكريم باتيسير راح نديرو دوك تشوفوها. نديرو جو سيترون فوق النار باش يدفى. هاوليك سيبارينا لو جون دوف مع لو بلون. لو بلون بيان سور ما لازمش يكون فيه لو جون باش يطلع لهم بعدهم مورينغ. هاوليك شوفوا المايزينا تاعنا لو سيترون تاعنا راهو بدا يغلي. دوك نجيبو السيترون تاعنا بيان سور. شوفوا هكذا نزيدو شويه بالعقل هي باش كي شغل نطيبوه نطلعوا له لا طمبيراتور تاعو بليتو باش ما يطيبناش. لو كان نرموه ديريكت هكذا لا كريم سيترون الجو سيترون. شوفوا بالعقل باش الكاط تاعنا ما يتحرقناش هكذا. دوك هاتيك نعاودو نفرغوه لهنا، نعاودو نردو فوق الفرن. لا كريم تاعنا شوفوا
كيفاش بدات دير في المبابل تاعها. شفتوهم بون دوك نحاولوا نفرغوها نصفيوها باش نيفيتيو لي سوربريز. هاي لك نفرغوها بيان سور نصفيوها سور بلاص، خليوهاش يعني باش ما يكونوش عندنا لي سوربريز، ما نديروهاش هكذاك بيانا. هاي لك شوفوا تتصفى كامل. هاي لا كريم تاعنا شوفوها، شوفوا هاك شي تبان. وكان غرومو وكان اخر سوربريز ولا. دوكا خليوها تبرد شويه باش نخرجوا لاطاك تاعنا ونفرغوها فوقها. شوفوها طابت. دوك نفرغوا لا كريم تاعنا. بسم الله. هذا نمشوها كامل. بيان سور ما تنساوش راح نزيدوا لها لا ميرينغ، نديروا لها هكذا نخليوها تبرد. نبي نطلعوا لا ميرينغ تاعنا. هاملي عندنا لي بلون داف تاعنا اللي نحيناهم قبيله 4 بلون داف. هاملي درنا لهم بانسي دو سيل بيان سور مليحه باش تعاوننا في الاخر في البلون داف باش يطلع. عندنا السكر من 100 حتى ل 150 سكر على حسب كيفاش تحبوا الحلاوه. حنا دوك نطلعوها ونوريكم كيفاش نديروها. لا ميرينغ هاي وكيفاش تحبوا تعرفوا لا ميرينغ اسكي مليحه ديروا لها هكذا. هاي لك ما بوجاتش. شفتوا كلش. هاي لك شوفوا مور ما بردت لا كريم تاعنا طلعنا لا ميرينغ. عمرنا شويه لا بوشادوي واش نسحقوا باش نديكوريو بها، واللي قاعد دوك نفرشوه كامل في الكاطو. هانيك بسم الله. هكذا نفرشوه كامل باش من بعد نديكوريو. هنا نبداو نديكوريو لا بوشادوي. بيان سور لا ديكوراسيون سي نقول كل واحد و ليماجيناسيون تاعو، كل واحد واش يحب يديكوري. بسم الله نديرو هكذا تنكملو كامل الكاطو تاعنا. شوفوا هاي لك لا ديكوراسيون. قلت لكم يا اخي لا ديكوراسيون كل واحد يديكوري كيما يحب. هاي لك درناها دوك نردوها للفوق باش نحمروا لها من الفوق برك ونعاودو نولو ان شاء الله من بعد. هاي لك الكاطو تاعنا طاب ديكوريناه كيما حبينا. بيان سور نتوما كانا ديكوري ولا ديكوراسيون كيما نقولك على حسب ليماجيناسيون تاعكم. نتمنى تجربوها وتعجبكم وبصحه وراحه. و على بروجيكسيون وصلت ان شاء الله.